فوالا بالنسبه للبيرو ديتود ولا نهضروا على البيرو ديتود. دونك بالنسبه باغمي لي طاش انه كيديباتشي هذوك لي بلون. Ça veut dire le bureau d'études qui est modélisé le marché كامل, la partie électrique, la partie climatisation, secteur de la charpente, secteur de béton armé, secteur des plombées, l'assainissement, le réseau, la partie électrique, c'est-à-dire les moteurs, les réducteurs, donc qui est modélisé le projet quand même. Après, mais qui est modélisé le AutoCAD, qui est dispatché, ça veut dire qui est décomposé. Les gens qui font la charpente, les sociétés qui font la charpente, c'est les plans de la charpente. Et qui consultent les entreprises les plans. Mais il y a des plans كامل, plans du projet كامل. Donc chaque secteur, l'entreprise qui travaille plombée, on a un plan des plombées. Donc les circuits de la tuyauterie, etc. Les électriques, bien sûr, on a un plan ديال le circuit électrique. Voilà. Donc باش نديكو باش كنتريتي هاد لوبسيون هادي وكنتريتي بواحد لا كوموند سميتها كالك. الكالك شنو كندير؟ دونك بروميير شوز اللي كان ميتريز اللي كان زعما نتريتيها هي كندير واحد نوفو كالك. باغ اكزومبل عندي واحد لا شاربونس, عندي واحد بروجي فيه لا شاربونس ميتاليك وفيه البيتو ارمي وفيه الالكتريك. فهمتي اللي فيه ياك. شنو كندير؟ دونك كنمشي لهاد بروبريتي كالك سهله, كيتعطيني واحد الباج وكندير هنا نوفو كالك. كندير نوفو كالك. الكالك الاول كنسميه شاربونس ميتاليك. شاربونس مثلا خليها شاربونس ميتاليك. ولا كنعطيها السميه, كنعطيها واحد الكولور. ندير كليكي على واحد الكولور هنا. فوالا نكبر شويه هاد لابارتي ديال كومون موديليزي هذا. فوالا هذا هو الكالك اللي عندنا. فوالا هنا كاين كولور, هنا كاين لو تيب ديال لي غنخليه تري كونتيني. وهنا غنبدل غير لي كولور. غندير دوطخ مثلا دوطخ فونيتر بلوتو غنسميها مثلا باغ اكزومبل نسميها البيتو ارمي. دونك لا ستركتور بيتو ارمي. فوالا ونعطيها واحد نوفو لين. عندي لا شاربونس ميتاليك, عندي البيتو ارمي, غادي ندخل نوفو فاز غنسميها الكتريك. انا دابا الكتريك وغنعطيها دوطخ لين مثلا. دونك وعندي الناس ديال الكليماتيزاسيون. دونك هذا البروجي فيه الكتريك وفيه البيتو ارمي وفيه لا شاربونس ميتاليك. كليما فوالا. هنا غادي نكريي واحد دوطخ كولور باش يكونوا انديبوندون مع لي زوطخ سيكتور. دونك انا كتبت نوفو وكنكريي واحد نوفو كولور باش نخلي هذيك لا ديفيرونس ما بين شاك سيكتور. فوالا دونك انا كرييت سميت غنبدا نديسيني. دونك انا نحيد هاد الفونيتر هادي وكنمشي للكالك. الا مشيتو للكالك بالنسبه غادي تشوفوا لي بيرو دوتيد ولا غادي تشوفوا لي بلون ديال بيرو دوتيد, غادي تدخل هذاك البلون غادي تدخل نيشان الكالك كتعرفهم بانهم راه مكريين واحد لي كالك سولون لي سيكتور ديال داك البروجي. دابا انا غادي نبدا نديسيني مثلا في لا شاربونس ميتاليك. غادي نمشي هنا وغادي ندير غنقلب على شاربونس. فوالا اش خاص الكولور اللي يمشي ليا هنايا. فوالا دونك كولور اللي هو خصو يكون فير. غادي نديسيني مثلا ندير مثلا 200 في شاربونس. غنديسيني لا شاربونس مثلا 3 دي باش تبان لكم مزيان. 200 باغ اكزومبل هنا مثلا حتى هي 200 مثلا ندير 200
ولا نقدر ندير اون شابو ندير مثلا 100 مثلا فوالا شاربونس شابو شينوا فوالا فوالا شاربونس ميتاليك نكوبيها مثلا بواحد الصون هنا 200 300 voilà la charpente métallique les poteaux les soulèves voilà charpente métallique après انا خصني نرسم البيت وارمي لي سوميل ديال لي شاربونت غادي نمشي هنا وغادي ندخل البيت وارمي دونك شنو خصني اللي خصني نرسم ليه دابا تكون جوني فوالا وغادي نرسم هذوك لي سوميل اون بيت وارمي فوالا ندير فيهم باغ اكزومبل ندير فيهم مثلا 30 على 30 فوالا انا رسمت شويه اون 3 دي باش يبان لكم غير فوالا دوطخ سوميل ندير فيها باغ اكزومبل 50 لا 50 فوالا ندير مثلا 30 فوالا فوالا هادو لي سوميل دونك غادي نكوبي هاد لي سوميل هادو فوالا غندير لها ديبلاسي هنايا بيان سور بالبوان سيميتريك هنايا نديبلاسيها في هاد البوان ونحطها في هاد البوان دونك انا هادي الناس اللي غيقراو لا شاربونس غيعرفوني علاش كندير دونك هادو لي سوميل فوالا لي سوميل ديال البيطو ارمي ماشي مشكل فوالا واخا دونك انا صيت بالنسبه للبيطو ارمي هادشي اللي عندنا لي سوميل واخا نمشيو لا بارتي دونك كليماتيزاسيون غادي نكليكي على الكليماتيزاسيون وغادي ندير لي سيركوي مثلا غنجي كليما في هاد لي سيركوي هنا فوالا غتكون عندي باغ اكزومبل واحد لا كليم هنا في ليكستيريور مثلا فوالا فوالا انا عطيت غير ان اكزومبل شنو قال لنا مثلا لا بارتي الكتريك مثلا غادي ندوز واحد لا بارتي واحد لي سيركوي ديال الكتريك غادي نقول لي فوالا دوز لي من هنا واحد ان سيركوي من هنايا فوالا هكا فوالا هنا غيكون عندي مثلا شنو يكون عندي هنا ريزو ولا سيرفور فوالا سيرفور فوالا الكتريك كليماتيزاسيون هنا البيطو ارمي هنا لا شاربون هذا غير واحد ميني بروجي باش نعطي هاد ليكزومبل علاش كومون يوتيليزي هاد لا بارتي ديال البروبريتي كالك دونك باغ اكزومبل انا بغيت ندير مثلا ندخل كالك فوالا بغيت نخلي غير لا شاربونس نت الا ما رسمتيش الكالك غتولي تسيليكسيوني شاك اليمون بوحدو لا باش تحيد لا شاربونس وتصيفط لونتربريز ديال تصيفط بيان سور البروجي ديال لا شاربونس ما تسنس ما يمكنش انا الناس ديال لا شاربون نعطيه مثلا كليما ولا الكتريك ولا سينيسمون ما عندو ما يدير بيه هو ولا خصو يعطيه سولون لي سيكتور اللي عنده شنو كندير كنجي لا بارتي الكتريك وكن كنديكوشي هاد ولا كنديفغويي هاد البيطو ارمي تا كنحيد سد كنخلي غير لا شاربونس سينو نقدر نديزاكتيفيهم نحيدهم بهاد البولاص هادو باش نخلي لا شاربونس فوالا ماشي هاي لا شاربونس بوحدها انديبوندو على البروجي بغيت لا بارتي ديال البيطو ارمي بيان سور بالنسبه لا ستركتور كنخلي لا سكوليت كنخلي السكوليت ما يمكنش نحيد كلشي غنخلي السكوليت ونخلي البيطون مثلا ولا ندير مثلا لا بارتي الكتريك غادي نديفروي دونك ولا الكليماتيزاسيون دونك نخلي الكليما ونخلي لا شاربونس بين غير كليما ولا شاربونس بغيت باغ اكزومبل نخلي غير لا بارتي ديال البيطو ارمي حيت البيطو ارمي ما يمكنش نخلي
باغ اكزومبل هنا نخلي كليماتي دونك هنا ونخلي البيطوار ماشي غير البيطوارمي بالنسبه للخدمه ديال البيرو ديجيت ما يصيفطهاش، خصني نصيفطها مع سكوليت ديالها لي بروجي اللي هو الكروس مودو ديال البروجي ونخلي لا شاربونت لا مارش وما نديفغوييش. مثلا باغ اكزومبل بغيت نسيليكسيوني غير لا بيطوارمي، نسيليكسيوني غير واحد لابارتي، حيت علاش؟ حيت ملي غتخدم لي بروجي كبار وبغيتي دير غير واحد لا موديفيكاسيون في واحد لوكاليزاسيون، مثلا بغيت ندير موديفيكاسيون غندير البيطوارمي، شنو كندير؟ تنخلي هادشي شاعل غير كنديفغوي. مثلا نجي انايا ندير نحيد كليما دونك نسد الكليما، نسد الالكتريك، نسد الكليما ونسد لا شاربونت ونسد البيطو غنخليه. شوف شنو غيوقع الا سيليكسيونيت البروجي، سمحوا لي شنو لا بارتي الكتريك فوالا نسد حتى الالكتريك، غنخلي غير البيطوارمي. شوف غنسيليكسيوني وغندير كوبيي فوالا غنسيليكسيوني وغادي نكوبي غير البيطوارمي، غنموديفي داكشي اللي بغيت نموديفي ونرجع. حيت ما درتيش هاد الخدمه في الاول غيكون عندك مشكل في البروجي. بغيتي دير شي موديفيكاسيون ديال البيطوارمي خصك كل حاجه تسيليكسيونيها بوحدها، عينيك غيحفاو سيرتو الا كان بروجي كبير. دونك من الاول ميتريزي غونجي هذاك الشيء. لا شاربونس غديرها كالك غتسميها شاربونس ميتاليك وغتعطيها واحد كولور تيل. لا بارتي الكتريك غدير واحد نوفو كولور وغتكتبها الكتريك تعطيها واحد دوطخ كولور وتخلي ويولي عندك واحد لا ليست ديال لي ماتيريال. بغيت لا شاربونس نديفغوي هادشي كامل ونخلي غير لا شاربونس. مثلا على سد نخلي حتى البيطوار نخلي غير لا شاربونس ميتاليك. شاربونس هي اللي مثلا غير هي اللي عندي لاكسي ليها فوالا ونسيليكسيوني وغتعطيني غير لا شاربونس. لا بارتي الكتريك غنديفغوي بيان سور كلشي ونخلي غير لا بارتي الكتريك فوالا نخلي غير لا بارتي كليماتيزاسيون فوالا كليماتيزاسيون. حتى لا بارتي ديال لا ماتيير بغيتي دير الميتري حيت الناس لي زارشيتيك ولا هادشي تيخدموا الميتري، بغيت نعرف شحال ديال السيركوي، شحال المتر كاري، شحال المتر لينيير، شحال خصني في البوست. غنشد غنسيليكسيوني غير لا بارتي الكتريك ونحطها بوحدها ونلعبها. فوالا مثلا عندي دو سون، مثلا عندي السون سا مارش اللي كنديزولي هذاك لو كور وكندير ليه الميتر ديالو وكنقدر سوا ندير لا ميتري سوا ندير ليه لا موديفيكاسيون. دونك هذه الخدمه الاولى اللي خصك دير في لوطوكاد. نتوما بالنسبه لهذا كديروا لي زات كديروا هذاك الشيء. دونك انا عطيتكم شي حاجه كونكريت شنو كنحتاجو في دونك هذا بروجي ميني بروجي شاك سيكتور كنعطيه واحد الكالك بوحدو. دونك كنسميه دونك نعاود بروبريتي كالك وكندير نوفو وكنبقى شحال من كالك عندي سولو الماتيريال اللي عندي بيطون سينيسمون الكتريك بارتي بلومبي كل حاجه كنديرها كالك. دونك فوالا دونك هذه بارتي مهمه بزاف الله يخليكم عاودوها. ودابا بغيتكم ديروا واحد نوفو ديروا لين اكس كاشي تكريك شاك كالك بوحدو. انا غادي نلوح عليكم في الشام